المدينه ديت لما كانت بتتبني واحنا بنأمنها باكتر من 6 نقاط، وبفكر بس الناس عشان ما تنساش العربيات اللي كانت بتتخطف، اللوادر اللي كانت بتتخطف. فالموضوع كان فيه عبء كبير جدا على العناصر بتاعه التأمين بتاعه الجيش الثاني وعلى الشركات اللي هي كانت موجوده هنا بتشتغل في هذه المدينه. اشتغلت في فتره صعبه جدا اللي هي كانت فتره بتاعه مكافحه الارهاب كلها. لكن الانطباع اللي موجود دلوقتي لا، انت شوف المدينه هي بتتكلم عن نفسها. يتفضل السيد سليمان أحمد سويلم أحمد باستلام عقده المؤمن. الحقيقة أنا بعتبر هذا اليوم هو بفضل المولى عز وجل انتصار للإرادة المصرية في ظل ظروف سياسية واقتصادية صعبة جدا، إن احنا نقف في هذا المكان. دي رسالة إلى المجتمع السيناوي، ورسالة إلى المجتمع المصري، ورسالة إلى إقليم الشرق الأوسط، ورسالة إلى المجتمع الدولي، إن احنا رغم الظروف السياسية الصعبة، رغم الظروف الاقتصادية الصعبة، لا هناك مخطط كبير جدا والحمد لله ناجح تماما من الدولة. أهالي مدينة رفح عبروا عن سعادتهم بهذه المدينة الجديدة التي تضم بالإضافة إلى الشقق إلى مستشفى ومدرسة وحضانة وسنترال. ربنا كرمنا بالشقة دي وسكننا والدنيا واسعة هنا وجميع الخدمات متوفرة والحمد لله. أنا برد بقول مصر موجودة في رفح وأدينا موجودين مصريين، ورفح إلنا وإلا مصر، وما فيش حد هيقدر يطلعنا من رفح. افتتاح مدينة رفح الجديدة في هذا التوقيت يقرأه كثيرون بأنها رسالة حول أهمية التنمية مهما كانت التحديات.